عام الاتحاد الوطني للنقابات قوات الامن التونسي، جينا باسم الوطنية والاتحاد. اليوم احنا كامنيين واللي احنا عندنا شراكة بيننا وبينكم منذ سنة 2011، واحنا جينا اليوم مساندين مساند قوي للمطلب تاعكم، والمطالب تاعكم راهي كلها مشروعه، وقوات الامن الداخلي كلها راهي معاكم وتساند المطالب تاعكم. وهذا البيان اخويا بالنسبة لكم انتم باش تقراوا على الوقايات الكل. الله يبارك فيكم. سي منتصر ماتري زاد باش تقول كلمة. فهمت؟ تفضل سي منتصر. شكرا سي نبيل. انا لعلي ما نلقاش ما نضيف اكثر من اللي قلته انت، لانه فما نقطة نحب نعرج عليها. نقول اليوم اهم مكتسب من مكتسبات الثورة، وانه تحدي كبير كبير ياسر في تاريخ تونس ان تتلم المؤسسة الامنية في مختلف الاسلاك بتاعها، ثم في درجه اقوى درجه اعلى من هذه اننا نلقاو اليوم، يعتبر اليوم يعني يوم تاريخي في نطاق التضامن بين المؤسسة الامنية واعوان واطارات الديوانه، وهذا ان شاء الله تكون انطلاقة من تاريخ اليوم، وانه اللي يمسكم انتم يمسنا نحن، ونخدموا لد في لد بحول الله السميع العليم لرفع جميع التحديات اللي مازال فما تحديات مازالت مستقبلية. ونبارك لكم في التوجه اللي عملتوه، هذا التوجه يحسب لكم، وانه توجه في توحيد اللي صار هذايا، وهذه خطوة جريئة تعتبر برهنتم بها، وان مستواكم يتماشى مع تطلعات الادارة العامة تاع الديوانه بصفة عامة وتطلعات زاد المجتمع التونسي الكل. نحن نساندوكم ونقفوا معكم، وان شاء الله تكون خطوات متتالية في نطاق التعاون، واللي يمسكم انتم يمسنا نحن، وان شاء الله ناخذ لد في لد الى بناء تونس الغد، تونس الديمقراطية لما في خير الجميع ان شاء الله. صح.